بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. استمرار لحديثنا عن أكواد الأعطال الخاصة بالغسالة السامسونج بدون مجفف. معانا آخر كود النهاردة هننزله الكود خاص بعدم دخول المياه. طبعا زي ما اتفقنا ان قلنا في كل عطل لوحة التشغيل عامل مشترك في كل الأعطال. العطل خاص بصمام بعدم دخول المياه. ممكن يكون عندي سدد في دخول المية، أو ممكن يكون الصمام خربان. بالنسبة لموضوع السدد في دخول المية أنا كعميل بعالجه ازاي؟ بعالجه ان انا باجي هنا كده. ده بيكون مدخل المية. أول حاجة الخرطوم بيكون راكب هنا، بحله بشكل بسيط، وارجع بعد كده أجيب زرادية أو أي حاجة رفيعة، وأقوم جاي ساحب الجزء أهو، واخده غسله، وأقوم بعد كده مرجعه تاني مكانه. على فكرة أنا من الفنيين اللي ضد إن أنا أنزل موضوع تصليح غسالة أو تصليح أي شيء على اليوتيوب، بحيث ان ده بيكون من وجهة نظري ان ده بيكون لمصلحة العميل. ان هو مثلا بيبقى حاجة بسيطة، ممكن هو بسبب ان هو مش ما عندهوش خبرة فهيخرب اكتر ما بيصلح، وبالتالي هكون انا ضررته. لكن عطل زي يعني نتمنى ان نكون افدنا ووصلنا معلومة كويسة. يعني مثلا حد ممكن تكون ظروفه تعبانة او اي شيء، وجاء العطل ده قدامه ويكون متابعنا، ان شاء الله يستفاد منه ويدعي لنا دعوه في ظهر الغيب ان شاء الله باصلاح الحال. دي الحاجه التانيه بالنسبه للموديل في ميزه ان لو الكهرباء قطعت والغساله شغاله بترجع تشغل تاني الكهرباء. اول ما بترجع تيجي الغساله بتكمل البرنامج، ما بترجعش من اول وجديد. حاجة تانية برضك للفنيين، اللي لو في فنيين متابعينا، فني مبتدئ أو أي شيء، في عطل الموتور اللي صورناه كود الموتور، صمام المية بيفصل تماما، ما بيشتغلش. ده اللي يدل إن صمام المية متوصل على التوالي مع الموتور، بحيث إن الفني ما يتخدعش في حاجة زي كده ويروح على الموتور مباشرة. ان عجبك الفيديو، اتمنى ندوس اعجاب واشترك في القناة عشان توصل لاكبر عدد ممكن، ونتمنى ان نكون فدناكم بمعلومة جديدة. وانتظروا ان شاء الله المزيد من المعلومات الخاصة بمجال الاجهزة الكهربائية بشكل عام والغسالات الاوتوماتيك بشكل خاص. والسلام عليكم في امان الله.